الوصفات التراثية القديمة. الرز بحليب، طريقة سهلة وبسيطة ومكونات متوفرة بكل بيت. وإذا كنت لأول مرة بتشوفوني بتمنى تعملوني متابعة ولايكات وتعليقات. نحكي بسم الله ونبدأ. بالبداية راح أحتاج طبعا رز متوسط الحبة، شطفته بس شطفة هيك سريعة، نص كاسة. راح أحط عليها كاسة مي ورشة ملح وأحطهم على الغاز على نار عالية لحد ما يبلش يغلوا. بعدين بدي أوطي الغاز وأخليهم لحد ما يستووا. لازم أطبخه بمي عشان الرز يستوي معي تماما. هلا بس وصلنا لهذا القوام نشفت المي، راح أضيف عليه الحليب 3 كاسات حليب ونص كاسة سكر. طبعا السكر حسب الرغبة، بزيد أو بقلل حسب رغبتي. هلا بخليه على نار عالية لحد ما يبلش يغلي. بعدين بدي أوطيه. هلا بدي أحط معلقة صغيرة فانيلا، معلقة صغيرة ماء زهر، ممكن تضيفوا مستكة حسب المتوفر عندكم، أنا ما ضفت. هلا راح أوطي الغاز وأغطيه وكل شوي برجع بقلبه. بعد هيك ضفت نص علبة قشطة عشان ينزل الدسم، وبضلني أحرك فيه لحد ما وصلت لهذا القوام تقريبا زي قوام السحلب. بطفي عليه وبسكبه. هلا بالنسبة للتقديم بقدر أقدمه ساخن أو بارد. راح أقدمه ساخن زي انتم شوية